مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في برنامج فضاء المستهلك. بعد ما شفنا الأضرار اللي تسببها الأكياس البلاستيكية على صحة المواطن، سورتو الأكياس السوداء، موضوعنا لنهار اليوم راح يكون على القارورات البلاستيكية اللي استهلاكهم راهو غير يزيد، وينهم يتوجهوا بزاف في القرع تاع الماء المعدنية الصغيرة وحتى الكبيرة. والغريب انه يعاودوا يستعملوهم عدة مرات بلا ما يجيبوا خبر باللي هذا الشيء يضر بصحتهم، وهذا على حسب دراسات علمية واللي شافوا بلي القرعة مخدومة من البلاستيك واللي يسموها البوليثيلين واللي تحتوي على عناصر مسرطنة. للمزيد من التفاصيل خلوكم تابعوا هذا التقرير. اكيد انه القرع والعلب تاع البلاستيك نصيبوهم في كل دار، وكل حاجه نشريوها تكون اون بلاستيك، سواء القرع تاع الماء تاع الغازوز والعصائر، المايونيز، الشامبوان، المنظفات، لي بواط دو كونسيرف اللي نخزنوا فيهم الماكله باش نحافظوا عليها، وحتى الادوات البلاستيكيه ولي بيبغون تاع الدراري الصغار اون بلاستيك يقدروا تاني يشكلوا خطر على الاطفال. هذه القارورات البلاستيكية والعلب تقدر مع الوقت تكون خطر على صحة المستهلك بلا ما يجيب خبر، واللي يشري هذا القرع راح يشاهد مثلثات 1 2 3 4 5. هذه المثلثات عندها دلالات ومعنى اللي يقصدوا من خلالها أنها قابلة للتدوير، وكل رقم داخله يمثل مادة بلاستيكية. أما الحروف هي اختصار لاسم بلاستيك المرادف لرقم المثلث، مثال بيبي وتعني بولي بروبلين، ويستخدموها في علب تاع الشامبوان، الحليب، المنظفات. هو آمن وسورتو شفاف. بي وتعني بولي إيثلين، وكاين بي في سي وهذا السام، إذا الواحد استخدمه لفترة طويلة نصيبوه في المنظفات ستائر الحمام، ولازم الواحد ياخد حذره من هذا النوع. وكاين بوليستيرين ويعني بي اس اللي هو ماشي آمن، ونصيبوه في الكيسان جوتابل. على حسب دراسة علمية، المادة البلاستيكية اللي استخدموها في صناعة القرع البعض منها يقدر يتسبب في أمراض السرطان والخطر اللي يمكن يكون في بعض المواد اللي يخدموا منها هذا القرع. وعلى حساب نفس الدراسة، القرع تاع الماء اون بلاستيك ومم اللي يستخدموهم في المشروبات الغازية والعصائر واللبن وغيرهم، الخطر ديالهم يكون كل واحد يستخدمهم بعد ما يفتحها. ما يخفالكمش التاجر ولا اللي يبيع اذا حط في القرع تاع البلاستيك على الشمس راح يشكل خطر كبير على صحة المستهلك، على خاطر هذاك الماء اللي في القرع كي يتعرض لأشعة الشمس راح يتسبب في أمراض كما السرطان، عافاكم الله. المواد الكيميائية اللي تستعمل في صناعة القارورات هي مواد سامة، وكي تتعرض لأشعة الشمس راح تتفاعل مع الماء، الشيء اللي راح يخلي صحة المستهلك في خطر. على هذا لازم تكون كاينة تدابير وقائية، وينقلوا الماء في شاحنات مغطاة، وينقلوها في الليل، ويعرضوها في أماكن تكون فيها الظل وباردة، وتكون بعيدة عن كل مصدر للحرارة، بيسك الحرارة تتفاعل مع المواد الكيميائية اللي في البلاستيك اللي في القرعة وتتسبب في وجود مادة واسمها الديوكسين، وهي مادة خطيرة على خلايا الجسم. ما يخفالكمش باللي إعادة غسل القارورة وتنظيفها يسبب تحلل المواد المسرطنة وتسربها للمياه والعصائر، والخطر الأكبر يكون في العلب البلاستيكية كي تتقاس ولا تتخدش راح تترسب فيها جراثيم اللي راح تكون في الماكلة. على هذا مليح الواحد ياخد حذره. كما شفتوا في الفيديو، مليح الواحد لو كان يقرا واش كاين في القرع تاع البلاستيك باش يتفادى الاضرار، وانه غير يكملوا يعني يكملوا بهم يرموهم ويحطوا في بالهم انه البايت الثاني تاع البلاستيك عندها نفس الخطوره، سورتو اذا تخدشت. نروحوا نشوفوا اذا الناس يعرفوا خطوره القرع تاع البلاستيك شحال من مره يستعملوهم، اسكو يقراو العلامات اللي فيها. كل هذا راح نشوفوه في ركن ثقافه المستهلك. Concernant la limonade, je n'achète pas les bouteilles en plastique, mais en ce qui concerne l'eau minérale, je me permets, puis j'achète de l'eau et puis on a des bouteilles en plastique. Mais on jette, on ne garde pas. Il faut jeter le plastique dans des endroits, dans des sacs et bien fermés. La bouteille, ne l'utilisez pas en 2 fois ou en 3 fois. Une fois, طيش. البلاستيك يترمى ديريكت ما كاش الهضره. Ça dépend le plastique اللي مخدوم به. Ça dépend, il a le plastique recyclé هذاك donc il est très dangereux. Déjà même la limonade هذيك تباع برا jamais. كان ما تكونش في un magasin في لو فريغو j'achète pas. Par exemple l'eau minérale تقراي لو تو دي نيتريت وكامل اللي يكون لداخل باش تشوفي الماء تاعك باش il est composé. Le plastique عنده déjà des réactions en contact qui يكون en contact مع le soleil il a ses réactions négatives voilà. الماء ولا les jeux surtout les jeux hein. Les jeux الماء demi mal mais les jeux على بالي بلي
سانسيرمون بارلون وي نوتيليزيها كيما حنا بيرسونيلمون نديرو فيها جلبانه هكذا كي تكونجلي كي ديري كونجيلاسيون هكذايا كي يخلص لك الماء ديرو فيها الجلبانه تقبط باسكو ما تشدلكش بلاصه و ميم طون تبقى توجور. نو على بالي بلي ماشي مليح كي تقيسهم الشمس باسكو كي تقيسهم الشمس سا ان دونجي ميم اون غومارك بلي ماشي غير لما يديرو فيهم لي جو ما يديروهمش في الفريجيدار وتلقايهم في الطريق يبيعوهم نورمال يقولوا دونجي صافي اوني اوبليجي باش ما نشروهمش من الزنقه باسكو ديجا نسمعوا بزاف لي مالادي اللي يصراو اكوز دو سا صافي اوني فيت. لأنه صحتكم تهمنا وهذا البرنامج يهتم باستهلاككم اليومي وحبينا نتعمقوا أكثر على الموضوع، نروحوا نشوفوا وش يقول رئيس جمعية حماية المستهلك مصطفى زبدي في القرعة تاع البلاستيك. القارورة البلاستيكية في حد ذاتها بدون محتواها هي مادة اصطناعية، مادة كيماوية، يعني من مشتقات البترول، مش حاجة طبيعية، صح؟ هذه القارورة البلاستيكية، هذه المادة عندما تتفاعل مع الحرارة أو أشعة الشمس يعني بمصطلح عامي تذوب شوية، وإذا ما كثرت عليها الحرارة تصبح سائل. إذا ما كان السائل الذي فيها يعني متأثر بهذه الحرارة هنالك تفاعل بين المحتوى وبين القارورة الحاوية، حيث أنه ما يسمى بالبوليمر يتجزئوا يولوا دي مونومير ويروحوا في ذلك السائل ويكونوا فيها نسبة كبيرة حسب يعني مدة تعرضها لأشعة الشمس وأيضا حسب الحرارة اللي تكون فيها. هذه المونومير لما يستهلكهم الإنسان تسبب له تسممات ماهيش آنية ماهيش حينية وإنما تسممات بعدية. غالبا القارورات التي نستعملها هي قارورات أحادية الاستعمال فقط، وللمستهلك لازم يعرف بأن حتى في هذه المادة أنواع. لما يرى أسفل القارورة يجد أرقام 1 2 3 4 5 وكل رقم عنده الدلالة تاعو. غالبا يعني ما يستعمل هو الرقم 1، يعني بمعنى أنها مادة يمكن استهلاكها لمرة واحدة فقط. 1 لا يعني أنه مرة واحدة فقط، لأنه 2 و3 عندهم أيضا معاني أخرى، ولكن من الثقافة الاستهلاكية أنه يتعلم المستهلك ما يستهلكه وما يدخل في إطار تغليف المواد الاستهلاكية. إذا ما لم يراعى يعني ما لم تراعى شروط الحفظ وشروط التخزين والعرض لهذه المواد فهي مضرة بالمستهلك. نمروا لفقرة النصائح واللي من خلالها راح نحاول نقدم لكم بعض الإرشادات والتوجيهات على القرعة تاع البلاستيك من أجل استهلاك صحي. على حساب بعض الدراسات القرعة تاع الغازوز والجو والبن وغيرهم تكون آمنة وصحية كي الواحد يستخدموهم مرة واحدة برك. بزاف مربات البيوت ما يرميوش القرع تاع البلاستيك ويستعملوهم في امور واحد اخرين وهذا الشيء غلط. لازم تعرفوا بلي الواحد كي يغسل القرعه وينظفها راح يسبب في تحلل المواد المسرطنه اللي فيها وتسربها تانية المياه اللي يشربوها، والدليل الجو تاع الجو يقعد في القرعه مم الواحد لو كان يغسلها شحال من مره. مليح الواحد يعود القرعه تاع البلاستيك بتاع الزجاج باش يتفاداو بعض المشاكل. قبل ما تشريو القرع تاع البلاستيك شوفوا العلامه تحت القرعه. ننصحوكم تبعدوا على القرع تاع الماء بلاستيك اللي تكون عارضه لاشعه الشمس على خطر تسبب في اضرار صحيه. كيفاش نعرفوا العلب والقارورات البلاستيكيه اللي تكون صحيه؟ يقدر المستهلك يتعرف على مكونات صناعيه العلب البلاستيكيه، وهذا كل واحد يقرا واش مكتوب تحت لي بوتاي، بويسك لا ماجوريتي تاع القارورات ولا العلب اللي يستوردوها من لاشين واللي راهي دايره حاله في المارشيات ما نصيبوش فيها هاد العلامات. ومن بين هاد العلامات كاين المثلث يعني لو تريونغل، ودلاله المثلث يعبر ولا يعني قابل للتدوير وإعادة التصنيع. ولازم تعرفوا باللي كل رقم داخل هذا المثلث يمثل مادة بلاستيكية معينة، والحروف هي اختصار لاسم البلاستيك المرادف للرقم اللي في المثلث. الرقم 1 اللي داخل مثلثات آمن وقابل للتدوير، يستخدم لعلب الماء والجو والزبدة، ولازم تاني الواحد يستخدموه لمرة واحدة برك. يحب يقول باللي غير يستعملوا هاد القرع يرميوه ديريكتومون بويسك تولي سامة اذا الواحد عاود يستعملها.
رقم 2 آمن وقابل للتدوير، يستخدم لعلب الشامبوان والمنظفات، الحليب ولعب الأطفال، ويعتبر من آمن أنواع البلاستيك اللي ما يضرش، سورتو الشفاف. رقم 3 دار وسام إذا استخدم لفترة طويلة، وهو ما يسمى الفينيل ولا PVC، نصيبوه يعني مكتوب PVC، ونصيبوه يستخدم في لعب الأطفال وتغطية اللحوم والفخوماج. على هذا لازم على الواحد ياخذ حذره من هذا النوع بالذات، على خطر هو من أخطر أنواع البلاستيك، وهو رخيص ماشي غالي، على هذا يستخدم بكثرة. الرقم 4 آمن نسبيا وقابل للتدوير، ويخدموا بهم القرع وأكياس تاع التسوق. الرقم 5 من أفضل أنواع البلاستيك وأكثرها آمنا، يناسب هذه السوائل والمواد الباردة والحارة، ويستخدم في صناعة حوائط